السلام اميرات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. انا غنصور لكم الاجواء كيفاش كدوز في مولاي عبد الله. ان شاء الله دوزوا معايا الاجواء. شوف ديال البلاصة اللي مخيمين فيها حنا. دايرة عمي لاباس عليه؟ شوف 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 واش غيدير، شوف شوف واش غيدير، شوف. هادي شتا جديدة هنا. وهذاك غيبقى يشد هنا. خلاه يزيد هوك. ها بابو دايرة ماشي خيمة، دايرة دار. parasol غيجي هنا. دار. غيجي هنا. ها انت شي parasol نحطوه هنا ونبقاو قاعدين معاه. parasol غيجي هنا، غيجي هنا. علاش خليتني بالك ها بلاصتك؟ هذيك الخيام. الاجواء كي دايرين في مولاي عبد الله. شي راه باقي ما تفتحش، باقي ما داروش الافتتاحيه ديالها. هاك. الله يعاون عمي. خدينا النعناع وناخدو الشفنج. الشفنجات. حل حل. فين جات وجدو؟ نشوفوا خالتي واش وجدت لينا البراد ديالتي ولا مازال. حنا وصلنا دابا وعيني سير كنت وجدت، كنا في واحد العرس. المهم راه نكون لايحه لكم دابا داك الفيديو ديال العرس محيحين في، وجبنا من عندهم الكبال، جينا direct لهنايا الموسم. شاهد هز لك الكباله. شات انا تاكل في خضر. صافي هربط. وي احنا غنجيبو كراسة وها شبر لما ندرك وي انت راه عشاق ومن كلشي باغي منو واش هادو. كبال في جهة والشفنج في جهة. دوري طبلي، دوري فوق يعني، دوري. الناس بداو كيجيبوا الخيل ديالهم. والاجواء في الليل كيف دايرة. وهذا هو المحك الاول، ياك هذا هو الكبير خالتي، ياك ما كيفاش كيكون. يلا كيقادو في داك الشيء غيسخاو. مولاي عبد الله السيد هو، ياك باش نشرحوا للناس. هذا هو البلاصة اللي فيها السيد. بلاصة كتكون عامرة بزاف. هاي دابا مازال ما عمرتش. المهم غتكونوا معايا في قلب الحدث، كلشي غتشوفوا. مرحبا بكم. شحال؟ شنو هما؟ كل هادو 600، هادي 600 وهادي 600. هادو 1200. 1200 اللي فيهم الحجر، وهادو اللي فيهم هاد الورده. ها كاينه في الطوموبيل. بات اشنو ترجعنا ليها. هادشي راه باقا ما عمرتش مزيان. ما كتلقاش منين دوزي شي عالي بزاف. انا فين كنت قبيلة ليه ضربنا الدرجة. ايوا هذه هي الاجواء ديال الموسم. هادشي راه مازال ما بداوش، يعني مازال ما كاينش الناس، مازال ما كاينش بزاف ديال الحوايج. حنا قررنا اننا نجيو اليوم نضربوا واحد الدويره في هاد البلاصة اللي صوبوا لينا. ايوا نتمنى انه يعجبكم الفيديو، وان شاء الله غادي نبقى نصور معكم دائما الاجواء كيف دايرة الخيل ان شاء الله. هذا السهرة وداكشي. المهم كنتمنى انه يعجبكم الفيديو، كنتمنى انني نكون خفاف على قلوبكم. bye bye.